السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من أخطر وأجرأ توقعات سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. وأول دولة تحترق حرفيا قبل عيد الأضحى، وتوقعات صادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. وأهلا ومرحبا بكم معنا في أحدث ظهور لسيدة التوقعات وعالمة الفلك اللبنانية وخبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف، في أحدث ظهور لها في أخبار وتنبؤات قد تغير خريطة المنطقة والعالم بالكامل. في بداية توقعاتها الليلة تقول بأن المرحلة المقبلة لن تكون عادية على الإطلاق، بل ستكون مرحلة مليئة بالتوترات والحرائق السياسية والعسكرية التي قالت عنها ليلى عبد اللطيف قد تضرب أكثر من دولة في المنطقة قبل حلول عيد الأضحى. وتقول ليلى عبد اللطيف: لقد رأينا في توقعاتي السابقة كيف تحدثت عن دولة اشتعلت فيها الأحداث وأصبحت في قلب المواجهة، ولكن ما أراه الآن أخطر بكثير، لأن ما سيحدث لن يتوقف عند دولة واحدة، بل إنني أرى بعد اشتعال الأحداث في منطقة الكيان أن الأنظار سوف تتجه سريعا نحو دولة أخرى في المنطقة، ستكون دولة عربية في قلب العاصفة السياسية والعسكرية خلال المرحلة المقبلة. قالت ليلى عبد اللطيف بأن هذه الدولة التي أراها في دائرة الخطر قبل عيد الأضحى ليست بعيدة عن منطقة الخليج، بل هي دولة معروفة بأنها مركز اقتصادي وسياحي كبير في المنطقة. قالت: أرى الأبراج الشاهقة فيها تلامس الأرض، أرى المدينة لا تنام تتحول إلى مدينة أشباح، أرى دخان يتصاعد من أغلب المنشآت الحساسة، سنسمع عن حادث كبير يشغل العالم وسيكون مرتبطا بمرافق اقتصادية أو أماكن حيوية في هذه الدولة. تقول ليلى عبد اللطيف بأن هذه الدولة الخليجية والتي اشتهرت بناطحات السحاب والأسواق العالمية والموانئ الضخمة ستكون في قلب النار. الأخبار والأحداث الموجعة خلال المرحلة المقبلة، أرى هذه الدولة تعيش حالة من الفوضى والاضطراب الكبير مع اندلاع احتجاجات واسعة في الشوارع، مشاهد من الغضب الشعبي، اشتباكات قد تتصدر عناوين الأخبار في العالم. وتتابع ليلى عبد اللطيف في توقعاتها بأنها قد تقول: أرى هذه الدولة وكأنها تحترق حرفيا، ليس فقط بالنيران بل بالأزمات السياسية والاقتصادية التي ستلاحق بشكل سريع ومفاجئ، مما قد يضرب عصب الحياة فيها بشكل كامل ويجعلها تدخل واحدة من أصعب وأخطر المراحل في تاريخها الحديث. ترى ليلى عبد اللطيف أن المنطقة بأكملها قد تشهد تصعيدا عسكريا خطيرا، وأن بعض الدول ستجد نفسها غير متوقعة داخل دائرة الصراع. تشير ليلى عبد اللطيف أن البحر لن يكون بعيدا عن هذه الأحداث، حيث توقعت وقالت أننا سنشهد توترات خطيرة في بعض الممرات البحرية المهمة، تتعرض سفن ومنشآت حساسة إلى تهديدات مفاجئة. تقول ليلى عبد اللطيف أن العالم قد يستيقظ على أخبار صادمة خلال المرحلة المقبلة، بعضها يتعلق بانفجارات وحرائق كبيرة في أكثر من مكان، البعض الآخر سيكون نتيجة صراعات خفية كانت تتحرك في الظل. وتضيف سيدة التوقعات بأنني أرى حالة من القلق الكبير يسود بعض العواصم العربية مع اجتماعات طارئة، تحركات سياسية مكثفة لاحتواء الأزمة قبل أن تتوسع بشكل أكبر. وترى أيضا ليلى عبد اللطيف
أن بعض القيادات السياسية في المنطقة تواجه ضغوطا غير مسبوقة خلال المرحلة المقبلة، قد تشهد تغييرات مفاجئة في المشهد السياسي وفي أكثر من دولة عربية، تقول ما أن المرحلة القادمة قد تحمل معها مفاجآت لم يكن أحد يتوقعها. نشهد تحولات كبيرة في التحالفات السياسية والعسكرية في المنطقة، وأن ما سيحدث قبل عيد الأضحى قد يكون مجرد بداية لسلسلة من الأحداث الكبرى التي ستغير الكثير من المعادلات في المنطقة وفي العالم. ثم تقول ليلى عبد اللطيف من أبرز تنبؤاتها الجديدة، تقول سنرى خلال الفترة القادمة قيام العدو باستهداف بعض المواقع العسكرية في لبنان، والعدو هو معروف، هو عدو العرب، هو عدو الإسلام، هو الكيان. الكيان يستهدف بعض المواقع العسكرية في لبنان وبعض المراكز الحكومية المهمة. نشهد حدوث المزيد من التصعيد ما بين الكيان وحزب الله. ستشهد لبنان قبل الوصول إلى أي تسوية أو أي اتفاق مع الكيان إلى مزيد من عمليات وجولات العنف بين العدو والمقاومة، على رأسها حزب الله، ولكن سيكون ذلك بشكل محدود دون أن تتوسع هذه المواجهة إلى حرب شاملة. قرار عاجل يقوم به الرئيس الأمريكي دونالد ترامب على شاشات الإعلام يعلن حالة الحداد والطوارئ في أمريكا لأحداث كبيرة. الذكاء الاصطناعي سيستعمل في عمليات التضليل والحروب النفسية والعسكرية، ويؤدي إلى صعوبة التمييز ما بين الحقيقة والإشاعة. قرارات خاطئة في خطر بسبب هذا التضليل الاقتصادي العالمي، وذلك خاصة في أوروبا وأمريكا، والديون سوف تتراكم على هذه الدول مما سيشعل شوارع أمريكا وأوروبا بسبب هذا الحدث. المواجهة العسكرية والمعركة قالت عنها ليلى عبد اللطيف أراها تتجدد بين إيران وأمريكا بحرا وجوا مرة أخرى. الفترة القادمة والرئيس الأمريكي ترامب سوف يتخذ مزيدا من العقوبات ضد إيران. نرى غارات من الكيان مكثفة تطال بعض الأراضي والمواقع الإيرانية. كل هذه الأحداث من أجل الضغط على إيران لبدء عملية التفاوض لإنهاء ملفها النووي. العمليات العسكرية قالت عنها ليلى عبد اللطيف أرى تدخل سعودي بقيادة ورعاية الأمير محمد بن سلمان ما بين إيران وأمريكا من أجل الوصول إلى حل جذري ومنع التصعيد من إيران على المنطقة. سيكون النجاح حليف المفاوضات التي قالت عنها ليلى عبد اللطيف أراها تحدث لا محالة، ولكن للأسف سوف تشهد إيران المزيد من عمليات الاغتيال التي قد تطال علماء وقيادات إيرانية بارزة خلال الفترة المقبلة. قالت أيضا ليلى عبد اللطيف أرى الحزن والحداد، وذلك للأسف من جديد، ويلف إيران الحزن من جديد، كما ستشهد العاصمة الإيرانية طهران مظاهرات مليونية احتفالا بإغلاق ملف الصراع النووي والعسكري في إيران والاتفاق على مرحلة السلام في الأشهر القادمة. قالت ليلى عبد اللطيف أرى أن الصراعات ستبقى مستمرة في السودان بين الطرفين، ولا أرى مؤشرات حقيقية على حسم عسكري لأي طرف، ولكني أرى أن الجيش السوداني بقيادة البرهان سيكون هو الأقوى على الساحة السودانية. قد تنقلب موازين السيطرة على بعض المناطق. لا أستبعد حدوث انقسام فعلي داخل السودان. أرى أن حجم الكارثة الإنسانية مع نهاية عام 26 تزيد بالسودان، خاصة ما بين دارفور والفاشر، وقد تكون سنة 26 نهايتها هي أسوأ السنوات إنسانيا بتاريخ السودان من جراء موجات المجاعة والانهيار الصحي الكامل، ونشهد نزوح ولجوء الآلاف في مناطق من مختلف مناطق السودان، ولا نصر حاسم لأي طرف على الأرض في الوقت الحالي. المعاناة ستكون مستمرا، ولكنني أرى المعجزة لإنهاء القتال آتية لا محالة، وإنقاذ السودان من هذا الجحيم بإذن الله. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أشكركم وإلى اللقاء.